السلام عليكم خوتي خواتاتي. بغيت اليوم نصوب معكم واحد الوصفه اللي هي معروفه في المغرب، الا وهي سلو او السفوف. كيجيو روعه. المهم بطريقتي، كل واحد والطريقه ديالو. المهم انا اليوم غتشوفوا معايا طريقتي وكنتمنى تعجبكم. وقبل ما نبداو المهم نبغي نبارك لكم هذا الشهر المبارك اللي هو شهر رمضان الكريم، يدخل عليكم ان شاء الله بالصحه والعافيه وصيامه اعوام عديده. وقبل ثاني ما نبدا معكم الوصفه، كنتمنى اللي شاف القناه يدير اشتراك ويدير جيم الفيديو وما تبخلوش عليا بلي كومونتير ديالكم اكيد. وشكرا لكم خواتاتي، شكرا لجميع المتتابعين ديالي. نبداو على بركه الله. اول شيء عندي جلجلان بعد ما تغسل وتنقى وتحمر في الفران. عندي هنا كيلو ما كنديروش كامل، تقريبا كندير نصف الكميه والكميه كنخليها بلاش. المهم هذه طريقتي، كل واحد وطريقته. هي هذا عندي هو سيد، هذا هو الدقيق. هنا الدقيق راني ما دايراش الفورس كيف كنعرفوا حنا مجموعين كنا كنديروا سلو بالفورس. دابا لا، يعني دخلت عليه بعض، لانه القمح صحي ماشي القمح الصلب او الاصفر اللي كنشريوه هنا كنقولوا ليه الاصفر ولا سبيسيال. لا، هذا القمح العادي اللي كيتطحن حنا كيتطحن في الطاحونه. المهم انا كنشرح لكم غير باش تفهموا ان هذا القمح بعد ما هو هذا كيلو معبور بعد ما تحمر، لانه كيكون وزن وملي كيتحمر كيصبح وزن ثاني. فهذا كيلو بعد ما تحمر وراه صحي بزاف وكيجي به سلو رائع. عندي هنا نص كيلو اللوز حتى هو بعد ما تقشر وتقلى في الزيت. عندي هذا نص كيلو ديال الكاوكاو او فول سوداني، حتى هو نص كيلو بعد ما كبينا عليه الماء سخون وتفسخ وتقلى. هذا كيتطحن بالكامل، هذا حتى هو تقريبا كيتطحن بالكامل. عندنا هذا اللوز للتزيين، كتشوفوا هذا اللوز للتزيين. عندي حبه حلاوه مثلا ما تفوقينش، هذا النافع البستاني ولا حبه حلاوه. المهم هذا النافع البستاني كناخذ منه 2 معالق. عندي هنا حبه حلاوه حتى هي مازال ما مطحوناش، كناخذ منها 2 معالق. عندي هنا كاس ديال زريعه الكتان، طحنتها. المهم هذا كاس ديال هذا كاس قلنا ديال زريعه الكتان. عندي 2 معالق القرفه. عندي هنا المسكه الحاره، ها هي كتقول لها المستيكه او هذه هي المسكه الحاره، حتى هي كندير منها شويه. كيف قلت لكم هذه المسكه الحاره حتى هي او المستيكه كيقولوا لها في الشرق. عندي هنا ربعه الزبده. الانسان قد ما صاب يتفادى الزبده راه يتفادى. المهم انا رابعه وكنظن ما غنديرهاش كامله، لان كنفضل نكمل بالعسل والزيت ديال نواره الشمس وديال زيت العود احسن. المهم غنستعملها وغتشوفوا معايا الطريقه ديالي. عندي هنا تقريبا نص كيلو ديال العسل، ما غنستعملوش كامل اكيد. عندي هنا الزيت كيبقى، ما نقدرش نقول لكم دابا. عندي هنا زلافه ما غنديرهاش كامله. غنشوف قياسي اللي قدني. المهم في الكيلو انا غنشوف قياسي وانتم راه غتكونوا معايا. وعندنا هنا زيت الزيتون كيف كتشوفوا. وعندي اللي نسيت هو إلان. راكم كتعرفوا المزايا ديال الإلان انه مفيد جدا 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 للعظام، فهو ضروري حتى هو يستعمل. هو زريعه الكتان راهم مفيدين بزاف. فوائد ديال زريعه الكتان لا تعد ولا تحصى. وخليكم معايا حتى تشوفوا ان شاء الله الطريقه، ما تمشيوش بعيد. السلام عليكم من جديد. دابا غنبداو نخلطوا السلو ديالنا. كيف كتشوفوا المقادير كلها قدامي. غنبداو غناخذ جلجلان
كيف كتشوفوا هذا مطحون، خليت النص ديالو ما مطحونش. ها هو هنا حتى تشوفوا معايا كنخوي الجرجلان ديالي. خليتوني بزاف. كنخوي اللوز ديالي حتى هو. اللوز راه غير مهرمش كيف كتشوفوا، الا باين لكم مزيان ما طحنتوش بزاف، لان كنبغيو يبقاو فيه الطروفه ديال اللوز. هكا في الانسان فاش ياكل كيسمع داك حنا كنقولها غز ديال شي حاجه زوينه كياكلها. كيف كتشوفوا طحنتو، ولكن فيه شي ما مطحونش. حتى هو كنديرو كندير الكاوكاو حتى هو راه طحنتو صار بحال الجنه. حتى هو كنديرو كندير عندي هنا 2 معالق ديال القرفه، معالق ديال القرفه. عندي هنا تقريبا 2 معالق ديال النافع والسمين. عندي 2 معالق ديال حبة حلاوه. عندي هنا 2 معالق ديال المسكه الحره او المستيكه. عندي هنا السكر ما غنديروش كامل حتى نشوف الحلاوه اللي تنزلنا. وهنا غادي نضيف زريعه الكتان. غادي نضيف كذلك اللان، تقريبا انا درت كاس فيهم، راه كيجي صحي. نخلط هادو ومن بعد نتلاقاو. خليكم معايا نشوفوا هاد الخلط. خلط هاد المسائل كلها حتى تجانس ليا، هاد باش نضيف عليهم ونذوق الحلاوه ديالي. بدلت القصريه الاخرى جاتني صغيره ما كافيانيش، بدلت القصريه وهنا خلطت هاد المواد. غنزيد عليهم دابا قبل ما نزيد الدقيق ونبدا نخلط، غنزيد الجرجلان اللي كيبقى هكا النص طحنتو والنص خليتو هكا، حتى هو كنضيفو. وكنخلطو حتى هو معاه. شفت البل يهضر مع شي حاجه جاوبيه كاينه خوخه ماشي وحده سميتها خوخه السلام عليكم.
والمخبز مقفى. بعد ما ضفت الجيجان وتخلط ليا مزيان، دابا غنضيف الدقيق ديالي. يعني كيلو ما يمكنش غنخلي منه شي حاجه. كنخلطو حتى هو مزيان. دابا نخلطو مزيان صافي. حاول كيبقاو هكا لا كانوا شي كويرات ولا شي حاجه. صافي. ودابا غنبدا نضيف المقادير اللي باقا ليا. دابا غنضيف هاد السكر بلاصي كامل ما نخليشو باقي الفلوس. كنضيف كنضيف الزبده وكنضيف الزيت. ما درتهاش كامله كيف كتشوفوا. كندير العسل حتى هو شوفوا وصله. حتى ما غنستعملش داكشي علاش ما بغيتش نحط السكر. تقريبا نص ديالها درتو. وكنديرو من بعد زيت العود. دابا كيف كتشوفوا غنضيف الزبده حتى هي. غنحاول ما نكثرهاش. وغندير كاس ديال الزيت وغنخلط مزيان المقادير ديالي. عفوا برد نزل. نخلط هاد العناصر مزيان ونكمل معكم ان شاء الله بلا ما نطول عليكم الفيديو. غنضطر ضروري نستعمل اليديه. وخليكم معايا. ومبروك عواشركم ورمضان مبارك سعيد. وكنتمنى اللي شاف الفيديو كيف ديما يدير جيم ويشترك بالقناه. وشكرا شكرا شكرا لكم كاملين اللي كتساعدوني واللي انا كنت غير هاويه وصدقت حتى انا معكم في هذا الميدان. شكرا لكم بزاف. انا بعد ما خلطته كنحس بان خاصو شي شويه الزيت. باقي عندي الزبده ولكن راني ما بغيتش نديرها. كيف كتشوفوا من الاحسن من احد الدنيات الواحد يحاول يتساعد عليها. مازال عندي الزيت حتى هو ما درتوش كامل. كنحاول نتفادى زيت كامله. صافي. بعد ما خليت الزيت حتى هو غنحاول نخلطو. كيف كتشوفوا كيبقاو دوك الحبيبات ديال اللوز. ملي كتاكلهم كيعجبك الحال وانت كتلقاهم في الماكله. رمضان كيبانو ليكم. كيعطيو حتى هما واحد شي حاجه زوينه للسلو.
صافي غنضيف لكم شويه. هو ضروري من البليك، ضروري بحال هكا، يعني ماشي غير تخلطوا تحطوا. شفتوا خصو يتخلط مزيان، ماشي بهكا، خصو يتسبلك هكا باش اي حاجه تشانس مع بعضياتها مزيان بهاد الطريقه. ودابا بعد ما دلكتو مزيان كلشي جانس ليا صافي، دابا كيبقى ان شاء الله تشوفوا معايا الطبق النهائي ديالو. وجربوا هاد الطريقه والله الا زوينه بزاف. ونسيت انا ما قلتش لكم ما درتش الكوزه، يمكن البنات كاع لاحظوها اني ما درتش فيه الكوزه كنا كنديروها زمان. شحال هادي ملي قالوا انها محرمه فمبقيناش كنستعملوها. وكذلك الوالده ديالي عندها الضغط فاحنا ما كنستعملوهاش اصلا نهائيا. وهذا اللي بغيت نقول لكم، وخليكم معايا تشوفوا معايا الطبق النهائي ان شاء الله. ودابا كيف كتشوفوا ودابا غتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال السلو ديالنا. جربوها وجربوه كيجي زوين مع، شفتوا كيجي دوك الجلجلان هكاك حبات يعني ما مذوبينش، كيجيو زوينين. وهذا هو السلو ديالنا، كتذوقوا هكا الا بغيتي الماس هكا كيجي حتى هو زوين وبالصحه والراحه. وكنتمنى تجربوه والله الا زوين وذيب. خصوصا انا دابا دقتو خصوصا بالدقيق ديال القمح، بالدقيق القمح راه كيجي روعه. وكنتمنى يعجبكم. وهذا هو الطبق ديالنا النهائي كيف كتشوفوا. وقبل ما ننهي معكم كنبغي كذلك نقول عواشركم مبروكه، رمضان مبارك سعيد على الجميع وعلى الامه الاسلاميه. وكنتمنى كذلك كنرجو من الله سبحانه وتعالى منكم انه اللي شاف القناه ديالي يدير اشتراك ويدير لي الجيم ويخلي لي شي تعليق زوين. والسلام عليكم، ورمضان مبارك سعيد عليكم، مع السلامه والى اللقاء في فرصه قادمه باذن الله.